Salut mes chéris, salut mes amours, j'espère que vous allez très très bien. Bon, كيف ما كتعرفوا قرب الصيف بلوتو راه حنا صافي دابا في الصيف اي دونك بيسكو كاينه كورونا ولينا كنخافوا من اي حاجه. دونك قلت انايا بوركوا با نصايب انا وياكم اون كلاس بيان سور اللي غادي تخليكم تستغناو على لي كلاس ديال الزنقه. اي بيان سور شي حاجه اللي غتكونوا مصايبينها على يديكم سي بوكو بلو ميو كو شي حاجه اللي شارينا مزنقه ما عارفين شنو فيها المواد حافظه ايتو. دونك غادي نصايبوا اليوم اون كلاس اللي غادي تكون بثلاثه ديال الطبقات. اي بيان سور هاد الطبقات غادي نديرو بخليط واحد، يعني لا كلاس ما صعيباش دوتو، ساهله بزاف. بيان سور نتوما غادي تشوفوا معايا دابا كيفاش طريقه التحضير. بالنسبه لهاد الكلاص غادي نحتاجو نسترو ديال الحليب اللي غادي نطربوه مع لا كريم شانتي. اي اوسي من موراها غادي نزيدو عليها ان باكي ديال النيدو وغادي نبقاو نطربو او فيغ ا ميزور. غنزيدو عاود السنيده وغادي نطربو هاد الخليط. بيان سور ملي غادي نكملوه غادي نقسموه على ثلاثه. بالنسبه الجزء الاول خاصو يكون بيان سور هو الكبير، والجزء الثاني والثالث غادي يكونوا بيان سور متقادين. بالنسبه للطبقه الاولى اللي قلت لكم غادي تكون هي اللي غادي تكون كبيره، غادي نحتاجوا فيها فلون ديال بلوتو فلون ديال الفريز و دانون ديال الفريز. والطبقه الثانيه غادي نحتاجوا فيها فلون فاني و دانون ديال بيستاش اي بيان سور ان بو دو كولورون كوم سا يعطينا ديك لا كولور. الطبقه الثالثه غادي نحتاجوا فيها يوغورت اللي هو بنان ولا فاني عادي افيك ان فلون اللي هو فاني. دونك غادي نبداو بيان سور طريقه التحضير. غادي نزيدو ساشي ديال كريم شانتي على نسترو ديال الحليب اللي دايرين حنايا هنايا. ما يجيكمش هادشي صعيب، راه اون فوا غادي نبدا نصايب فيه غادي يجيكم فريمون ساهل. دونك كيف ما شفتوا زدت دابايا ساشي ديال شانتي كامل وغادي نبدا نطربو بيان سور حتى يطلع. اون فوا يطلع ونرجعو نكملو نوتر فيديو. بيان سور دابا من بعد ما طربنا لا كريم شانتي مع الحليب غادي نزيدو كيف ما قلت لكم اون باراليل نيدو والكاس ديال السنيده ونعاودو نطربو بيان سور. دونك دابا من بعد ما طربنا الخليط مزيان انا قسمته في هاد ثلاثه ديال الطاسات. بالنسبه الا كانوا عندكم ديجا طاسات ديال الكلاص تقدروا تستعملوهم، ما كانوش تقدروا تستعملوا اي طاسات عندكم نتوما في الدار ديروا فيهم الخليط. سينو فو زيت ليبر، يا اما ديروا كيف ما غادي ندير دابا انايا. دابا قسمت لهم على ثلاثه وكل خليط غادي نديرو بوحدو ونديروهم يجبدوا. سينو تقدروا ديروا في امول وديروا الطبقه الاولى بيان سور اللي كنت قلت لكم هي الكبيره اللي غادي نديروها حنايا بالفلون فريز ودانون فريز. ديروها وتخشيوها في الفريغو حتى تجمد مزيان، وعاد تزيدوا فوق منها الطبقه الثانيه اللي غادي تكون بالبيستاش حتى هي تتبرد، وعاد تزيدوا الطبقه الثانيه اللي ديال الفاني وتخليها ليله كامله. سينو تقدروا تستغناو على هادشي كامل وديروا كل طبقه في طاسه بوحدها. دونك غادي نبداو دابا وغادي ندير انايا هاد الخليط الاول نزيد معاه فلون ديال الفريز و دانون ديال الفريز بيان سور. ونديرو معاه دانون ديال الفريز ونخلطوه مزيان حتى يعطينا هذيك لا كولور لي غوز. دونك دابا خلطنا الجزء الاول مزيان، غادي ننتقلوا بيان سور الجزء الثاني اللي غادي نكونوا غنديروا بيان سور بالبيستاش. دونك غادي ناخذوا هذا وغادي نزيدوا عليه فلون اللي هي فاني
وغادي نزيدو دانون بيستاش. اي بيان سور من موراها غادي نزيدو شويه ديال الكولورون كومسا يعطينا لا كولور اللي هي فيرت. وغادي نميلونجيو مزيان. اي بيان سور دابايا ملي خلطنا الجزء الثاني غادي ننتقلوا للجزء الثالث. فريمون كيجي زوين بزاف وفيه واحد لودور اللي فريمون زوينه. دونك بالنسبه للجزء الثالث غادي نحتاجو فيه كو فلون فاني و بيان سور دانون اللي فوزيت ليبر سوا يكون بانان ولا فاني. حتى الفلون تقدروا ديروه بانان على حسب لو غو اللي بغيتو. دونك دابا غادي نزيد دانون اللي فاني بيان سور. هاد بانان دانون بانان باردون. وغادي نميلونجيه حتى هو باش يتجانس لينا الخليط. دونك كيف ما كتشوفوا هادو هما 3 ديال لي كلاص اللي خرجوا لينا بخليط اللي هو واحد. دونك اقتصادي بزاف وكيجي زوين بزاف اي بيان سور احسن من شي حاجه اللي غادي ناخذوها برا. غادي نديرهم دابا في الكونجيلاتور. اون فوا يجمدوا غادي نوريكم الشكل النهائي ديال نوتر كلاص. دونك بيان سور هذا هو الشكل النهائي ديال الكلاص ديالنا من بعد ما خليناه في الكونجيلاتور حتى جمد. كيجي فريمون بنين بزاف بحال ديال الزنقه بيان سور. سي ان كلاص اللي غادي يخليكم بيان سور تستغناو على لي كلاص ديال الزنقه. جيسبر تكون هاد الوصفه عجبتكم بزاف وتكونوا استفدتوا منها. وبيان سور ديروها لوليداتكم في هاد الكونفينمون. الا عجبكم الفيديو خليو لي لايك ديالكم والا جربتوه بيان سور قولوها لي في لي كومونتير. و الا كنتي اول مره تشوفي لاشين ديالتي بليز سبسكرايب باردون. اي بيزو مي شيري.